بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنتكلم عن العقائد المسيحية من كلام المسيح نفسه. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. في الفيديوهين اللي فاتوا تكلمنا عن فكرة ان المسيحيين نفسهم بيعترفوا ان المسيح عليه السلام نفسه لم يتكلم بشكل صريح وواضح ومباشر وقال انه الله او قال اعبدوني. وناقشنا ايضا من خلال المدون في الاناجيل الاربعه عن الناس اللي عصروا المسيح عليه السلام وسمعوه وشافوه وشافوا معجزاته. هؤلاء لم يقولوا ابدا انه الله، ولكنهم قالوا انه نبي، حتى ان في بعض اليهود لم يصدقوا انه نبي وكذبوه وقالوا انه انسان خاطئ. النهارده هنستكمل تصفح بعض النصوص في غاية الاهمية الموجودة في الاناجيل الاربعة المتعلقة بالثالوث وعقيدة التجسد، لكن قبلها عايز اتكلم عن بعض القواعد الهامة. في البداية لازم نشير الى نقطة في غاية الاهمية. لما نتصفح التاريخ المسيحي ونشوف الصراعات اللاهوتية اللي كان الآباء بيشاركوا فيها، لا نجد أبدا إن الآباء كانوا بيحاولوا ينصروا فكرة إن الثالوث موجود في الكتاب المقدس في نص واحد واضح وصريح، لكن الآباء كانوا بيدافعوا عن عقيدة الثالوث من خلال الدفاع عن أكثر من عقيدة، وبعدين بيقولوا من خلال الجمع ما بين هذه العقائد بيحصل لنا عقيدة الثالوث. فبالتالي المسيحيين بيستنتجوا عقيدة الثالوث من الكتاب المقدس، وهم شبه بيعترفوا ان مفيش نص واضح وصريح لوحده يكفي للدلالة على عقيدة الثالوث. المسيحيين بيفترضوا ان الكتاب المقدس بيعلم عقيدة ألوهية الآب، ان الآب إله حقيقي مستحق للعبادة، وده صحيح بالفعل. والمسيحيين بيفترضوا أيضا ان الكتاب المقدس بيعلم عقيدة ألوهية المسيح، ان المسيح الابن الأقنوم الثاني إله حقيقي مستحق للعبادة، وده غير صحيح، وده محل خلاف طوال التاريخ المسيحي. والمسيحيين بيفترضوا ايضا ان الكتاب المقدس بيعلم عقيدة ألوهية الروح القدس، وان الروح القدس الأقنوم الثالث إله حقيقي مستحق للعبادة، وده غير صحيح، وده محل خلاف طوال التاريخ المسيحي. وبعدين المسيحيين بيفترضوا ان الكتاب المقدس بيعلم ان الله واحد، وان المستحق للعبادة واحد، وده صحيح. فمن خلال ما سبق المسيحيين بيقولوا بما ان الاب اله حقيقي والابن اله حقيقي والروح القدس اله حقيقي، بحسب افتراضهم ان الكتاب المقدس بيعلم كده، وبعدين الكتاب المقدس بيعلم ان الله واحد، يبقى هؤلاء الثلاثة واحد، وهذه عقيدة الثالوث. واضح جدا ان دي لفة كبيرة جدا جدا، وبتدخل المسيحيين في نقاشات وخلافات وحوارات ومناظرات ابتداء من بداية التاريخ المسيحي إلى اليوم، منذ فجر التاريخ المسيحي إلى اليوم. والطوائف المسيحية المختلفة ما بينها وما بين بعض عمالة تناقش النصوص الكثيرة اللي المسيحيين بيفترضوا إنها دليل على ألوهية المسيح، والنصوص اللي هم بيفترضوا إنها دليل على ألوهية الروح القدس، والنصوص اللي بيفترضوا إن ده معناه إن التلاتة واحد، وهذه عقيدة الثالوث. إذن فالوصول لعقيدة الثالوث من خلال الكتاب المقدس ليس أمرا سهلا، بيحتاج جدال ونقاش في عشرات النصوص، وهو محل تأويل وخلاف على مدار التاريخ المسيحي. إذن في اتفاق ما بيننا وما بين المسيحيين على إن الكتاب المقدس لا يعلم بعقيدة الثالوث بشكل واضح ومباشر وبسيط نقدر نستنتجه من نص واحد مثلا أو نصين، لكن ينبغي علينا أولا أن نبني بعض العقائد وبعد كده نكون منها الثالوث. أول هذه العقائد اللي احنا لازم نبنيها عقيدة ألوهية المسيح، أو عقيدة لاهوت المسيح، إن المسيح الذي عاش على الأرض كإنسان
له لاهوت، له جنس الألوهية. احنا قلنا ان المسيحيين بيؤمنوا بان الله ثلاثة، الاب والابن والروح القدس، وان الثلاثة من نفس جوهر اللاهوت الواحد، وان الاقنوم الثاني الابن الكلمة اللوجوس المسيح نزل من السماء ودخل رحم مريم وخلق لنفسه منها جسدا واتحد بهذا الجسد، وهذا هو التجسد. التجسد معناه ان الاقنوم الالهي الثاني اضاف لنفسه خصائص الجوهر الانساني، فاصبح له طبيعة جديدة بعد التجسد بتحمل خصائص الطبيعتين او الجوهرين الالهي والانساني. ثم بعد التجسد هذا الاقنوم الثاني تأنس فاصبح في هيئة وشكل انسان، واتولد من مريم عليها السلام وعاش على الارض كانسان. فبالتالي من خلال الثالوث والتجسد بنحصل على عقيدة ألوهية المسيح. أنا حابب أقول إن هذه العقائد الثالوث والتجسد بالطريقة اللي أنا شرحتها دي لا يمكن تجدها أبدا في الكتاب المقدس، وإن النصوص اللي المسيحيين بيناقشوا فيها اللي هم بيدعوا إنها بتثبت لاهوت المسيح أبعد ما يكون عن إنك تحصل من خلالها على هذا التصور الدقيق اللي أنا لسه شرحه. نتكلم عن بعض القواعد الهامة المتعلقة بنقد الثالوث والمتعلقة بنقد التجسد، علشان لما نستخرج بعض النصوص من الأناجيل الأربعة ونقول إن هذه النصوص ضد الثالوث أو ضد التجسد نفهم ليه هذه النصوص تعتبر ضد الثالوث وضد التجسد. أولا فيما يخص الثالوث، أهم مفهوم من مفاهيم الثالوث عقيدة وحدة الجوهر ما بين الأقانيم الثلاثة، إن الأقانيم الثلاثة الآب والابن والروح القدس هؤلاء الثلاثة من جوهر إلهي واحد. طب ما هي نتيجة إن الأقانيم الثلاثة يكونوا من جوهر إلهي واحد؟ النتيجة إن الأقانيم الثلاثة بما إن ليهم نفس الجوهر فليهم نفس الطبيعة، وبما إن ليهم نفس الطبيعة يعني ليهم نفس الصفات ومستحقين لنفس الأسماء والألقاب، والثلاثة مستحقين للعبادة، والثلاثة متساويين في كل شيء من ناحية استحقاق الألوهية. فبالتالي لو وجدنا نصوص في الأناجيل الأربعة بتقول إن الآب متصف بصفات لكن الابن غير متصف بهذه الصفات، يبقى ده ضد الثالوث. يبقى ده معناه إن الآب من جوهر والابن من جوهر مختلف، لأنهم لو كانوا من نفس الجوهر هيبقى ليهم نفس الصفات ونفس الأسماء والألقاب ونفس الاستحقاقات الإلهية. يبقى دي نقطة في غاية الأهمية علشان نقدر نثبت إن الثالوث غير موجود في الكتاب المقدس، وإن في نصوص ضد الثالوث في الكتاب المقدس. هنجيب نصوص بتبين إن في تفاوت ما بين الأقانيم، تفاوت في الصفات، تفاوت في المجد، تفاوت في العظمة، تفاوت في الألقاب، تفاوت في أي شيء يخص الطبيعة والصفات الإلهية. يبقى ده معناه إن الكتاب المقدس لا يعلم بالثالوث وهو ضد عقيدة الثالوث. أيضا فيما يخص التجسد، المسيحيين بيؤمنوا إن الأصل في الموضوع إن في شخص إلهي، أقنوم إلهي هو الابن، نزل من السماء ودخل رحم مريم وخلق لنفسه منها جسدا واتحد بهذا الجسد، فبالاتحاد وبالتجسد أضاف الأقنوم الابن هذا الشخص الإلهي، أضاف لنفسه الجنس الإنساني، وبهذا حصل على الطبيعة الإنسانية والصفات الإنسانية، لكن هذا بالإضافة للجنس والصفات الإلهية التي كان يملكها أصلا من البداية. المفروض أن المسيحيين بيؤمنوا أن الأقنوم الثاني المسيح اللي نزل يعيش على الأرض كإنسان لم يفقد ألوهيته ولم يفقد صفاته الألوهية بالتجسد، وإنما أضاف لنفسه خصائص الطبيعة الإنسانية. فبالتالي المفروض ان المسيح اله وانسان في نفس الوقت،
لكن المسألة دي بتدخلنا في تناقض وإشكال كبير. هذا التناقض زي ما قلنا إن خصائص الطبيعة الإنسانية مختلفة عن خصائص الطبيعة الإلهية، فبالتالي مثلا الطبيعة الإنسانية الأصل فيها الجهل، لكن الطبيعة الإلهية الأصل فيها العلم، والعلم المطلق المحيط بكل شيء. فبالتالي زي ما قلنا القاعدة الأصيلة التي بنى عليها المسلمين نقدهم للتجسد، ان لو في كائن اتصف بصفات الطبيعة الإنسانية، صفات النقص الخاصة بالطبيعة الإنسانية، لا يمكن ان يكون إلها في نفس الوقت. واللي احنا هنعمله ان احنا هنجيب نصوص من الأناجيل الأربعة بتأيد نفس القاعدة التي تقول بما انك اتصفت بصفة من صفات النقص الإنسانية، ده معناه انك لا يمكن تكون إله حقيقي في نفس ذات الوقت. ايضا سنأتي بنصوص كثيرة من الأناجيل الأربعة بتوضح ان المسيح بينكر انه له بعض الصفات الإلهية، وبيبين ايضا التمايز ما بينه وما بين الآب، وبيوضح ان الآب له أشياء لكن هو ليس له هذه الأشياء. فبالتالي المفروض ان ده ضد التجسد وضد لاهوت المسيح، لان المفروض ان رغم ان المسيح تجسد لكنه لم يفقد لاهوته. فما ينفعش المسيح يقول مثلا ان انا جاهل، او انا معرفش الساعة، او انا ما اقدرش اعمل لك كذا، او ان انا ماليش ان انا اعمل كذا. ليه؟ لانه هو المفروض الشخص اللي بيتكلم ده هو الاله نفسه اللي ما زال محتفظ بجوهر وجنس اللاهوت والطبيعة الإلهية، فما ينفعش يتكلم بكلام مخالف لجنسه وجوهره وطبيعته الإلهية. أيضا في نقطة أخرى في غاية الأهمية فيما يخص الثالوث. زي ما قلت قبل كده ان المفروض في المسيحية بشكل عام سنجد ان في 3 تصورات عن المسيحية. التصور المعاصر التنصيري الكيوت بسبب اختلاط المسيحيين في وسط المسلمين، وبعدين مفروض المسيحية الخاصة بعصر المجامع اللي فيها الكفر الخام الصعب جدا اللي كثير من الناس بيستنكروها بسبب فطرتهم وبسبب اختلاط المسيحيين ما بين المسلمين اللي عندهم عقيدة التوحيد الطاهرة النقية، وبعدين عقيدة الثالوث اللي بنلاقي فيها التطور التاريخي والغلو اللي حصل. بالنسبة لعقيدة الثالوث وأيضا بالنسبة لعقيدة التجسد بنلاقي ان في مسيحيين كثر جدا معاصرين تصورهم عن الثالوث ان الله واحد عددا وليس 3 عددا زي ما بينا في الفيديو الخاص بالثالوث. فبالتالي زي ما قلنا ان اغلب المسيحيين عندهم التصور المسيحي الكيوت التنصيري اللي هو المفروض اقرب للتصور الاسلامي للمسيحية او تصور مستساغ اكثر من قبل المسلمين، لكن هذا التصور مش هو التصور المسيحي الصحيح. فبالتالي قلنا ان المسلم بيجد ان عليه عبء انه يفهم المسيحي عقيدته المسيحية الكفرية الخام اللي وضعها المسيحيين في عصر المجامع، ويبين ان تصوره التنصير الكيوت ده غير صحيح ويعتبر كفر في المسيحية، ويبين ان العقيدة المسيحية تطورت من شكل توحيدي اقرب للتصور الاسلامي الى هذا الشكل الكفري الخام اللي اتوضع في عصر المجامع. فبالتالي سنأتي الى بعض النصوص الموجودة في الاناجيل اللي بتبين اهم نقطة، ان الاب زائد الابن زائد الروح القدس 3 عددا مش 1 عددا. وبعد ما نبين ان الاب والابن والروح القدس 3 عددا هنبين من الكتاب المقدس ان الاله الحقيقي الوحيد المستحق للعبادة هو الاب. وبما ان المسيحيين بيعبدوا مع الاب الابن والروح القدس، وان الاصل فيهم انهم مخلوقين وانهم مش من جوهر الالوهية، فده معناه ان المسيحي واقع في كفر وشرك بشعين جدا. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو،
من الفيديو القادم نبتدي نقرأ بعض النصوص الموجودة في الأناجيل ونطلع منها نقد للثالوث ونقد للتجسد ولاهوت المسيح. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعم وترعى محتوى القناة زور صفحتنا على باتريون، هتجد الرابط أسفل الفيديو. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.